السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع لا كيسيون 5 اي 6 من ليكزيرسيس 1 من الدوفوار سيرفيي 2 بوغ لي طرون كومان سيونس. في لا فيديو اللي فات راه درت معكم هاد لي كيسيون هادو من ليكزيرسيس 1 ودابا غنحاول نخدم معكم لا كيسيون 5 اي 6 وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا كيسيون 7 اي 8 وفي لي فيديو الجاي ان شاء الله راح نخدم معكم ليكزيرسيس 2 ليكزيرسيس 3 ليكزيرسيس 4 وكاين حتى ليكزيرسيس 5. مزيان نبداو على بركه الله. بالنسبه للدوفوار بي دي اف غادي تلقاوه في لي كومونتير اولا خذ النيميرو واتساب ها هو وغادي نصيفط لك هذا الدوفوار هذا بي دي اف وحتى لي كور اللي عندي واجدين. كيسيون 5 عطاونا تما سوا اكس ايكغيك ان كوبل غيال بمعنى اخر اكس ايكغيك بجوجهم دي غيال. عطاونا لونكادرومون تاع اكس وعطاونا لونكادرومون تاع ايكغيك وقالوا لنا اونكادري اكس بلس ايكغيك. اسهل حاجه سهله في لونكادرومون هي لا سوم. دوك عطاونا لونكادرومون تاع اكس هو هذا وعطاونا لونكادرومون تاع ايكغيك هو هذا. كنقصد بهاد لاكولاد هادي كنقصد بها زعما ها هو لونكادرومون تاع اكس اي ها هو لونكادرومون تاع ايكغيك. الوغ ردوا البال راه ما عنديش هنا ليكيفالونس، ما عنديش سي سولمون سي، عندي الحق نمشي ما عنديش الحق نرجع. دونك بالنسبه للاصوم ملي كتبغي دير لونكادرومون تاع لاصوم كدير هادي بلس هادي هادي بلس هادي هادي بلس هادي. وردوا البال راه ما صحيحاش ديما فوق الصحيحه ديما الصحيحه غير في لاصوم. دونك ولا الور اكس بلس ايكغيك عندي هنا او ايكال كلشي دونك كلشي غندير فيه او ايكال. ولكن كون كانت هنا ستريكت ولا هنا ستريكت غير تكون وحده فيهم ستريكت خصك دير هنا ستريكت مزيان. دونك موان 2 بلس 3 اللي هي 1 و 2 بلس 5 اللي هي 7 مزيان. دابا غنحاول نمشي لونكادرومون تاع اكس مو ايكغيك. رد معايا البال عافاك. ملي تبغي دير لونكادرومون تاع اكس مو ايكغيك راه ما صحيحاش دير هادي مو هادي هادي مو هادي هادي مو هادي، راه ما صحيحاش. دونك هاد لا ديفيرونس هذا اكس مو ايكغيك خص يبان لك بانه هو راه اكس بلس مو ايكغيك. دونك غنمشي نونكادري مو ايكغيك هي الاولى عاد غندير لاصوم وفي لاصوم راه صحيح هادي مع هادي هادي مع هادي، ولكن في لا ديفيرونس لا ما ديرش هادي مو هادي هادي مو هادي هادي مو هادي راه غلط. مزيان قلنا لونكادرومون تاع اكس هو هذا لونكادرومون تاع ايكغيك هو هذا. الوغ نورمالمون في هاد الور هادي عندي فيها ليكيفالونس ولكن انا محتاج غير نوصل لونكادرومون نمشي غير بلي زامبليكاسيون. دونك نخلي لونكادرومون تاع اكس راني محتاجو وهنايا هاد ايكغيك غنحاول نرجعها مو ايكغيك. دونك غنملتيبلي في موان زان ملي كدير ملتيبليكاسيون ملي كتملتيبلي في شي نومبر غيال ستريكتومون نيجاتيف كتغير لوردر. انا ما غاديش نغير لوردر ولكن غنغير البلايص. دونك ها هي مو ايكغيك هاد 5 في موان زا تعطينا موان 5 كانت هنا غنرجعها لهنا وهاد 3 في موان زا تعطينا موان 3 نرجع حتى لهنا. الوغ دونك اش غندير دابا اشنو غندير دابا باش نلقى اكس مو ايكغيك غندير اكس بلس ايكغيك غندير هادي بلس هادي هادي بلس هادي هادي بلس هادي صحيحه في لاصوم ما كاين حتى شي مشكل. دونك ملي غندير اكس بلس مو ايكغيك راه هي اكس مو ايكغيك. دونك هادي بلس هادي غتعطينا هي موان 7 وهادي بلس هادي غتعطينا موان زا. هذا هو لونكادرومون تاع اكس مو ايكغيك. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم دابا لونكادرومون تاع اكس فوا ايكغيك.
هنا غتردوا معايا البال عافاكم. عافاكم. بالنسبه لونكادرومون تاع البرودوي، هادي فوا هادي، هادي فوا هادي، وهادي فوا هادي، راه ما صحيحاش ديما، فوق الصحيح. ملي كيكون لونكادرومون تاع اكس كامل بوزيتيف وحتى لونكادرومون تاع ايكغيك كامل بوزيتيف، تما عندك الحق دير هادي في هادي، هادي في هادي، هادي في هادي. ردوا معايا البال دابا لونكادرومون تاع اكس، راه كاينه هنا موان دو وكاينه هنا دو، مزيان. دونك راه ما خدامش هادي فوا هادي، هادي فوا هادي، هادي فوا هادي. تبعوا معايا شنو غندير. بالنسبه لهنايا لا كيستيون 5، بالنسبه لهاد لونكادرومون تاع اكس فوا ايكغيك، هنا غندير معاكم ميثود، وملي غنمشي لا كيستيون 6 غنونكادري عاوتاني اكس ايكغيك، غندير معاكم ميثود واحده اخرى. ردوا معايا البال شنو هو الفرق بين لونكادرومون تاع اكس في لا كيستيون 5 و لونكادرومون في لا كيستيون 6. هنا عندي 2 وهنا عندي لوبوزي تاعو اللي هو موان 2، ولكن هنا عندي 3 وهنا عندي موان 7. مزيان. تبعوا معايا دابا ملي كيكون هنا هاد لو نومبر اللي كاين هنا كيكون لوبوزي تاعو هنا، في المثال 3 موان 3، 2 موان 2، 1 موان 2، بي موان بي. مزيان. شنو غادي دير؟ غنمشي معكم لي بروبريتي تاع لا فالور ابسولو. لي بروبريتي دو لا فالور ابسولو. غنمشي معكم لهادي. ملي كتكون شي حاجه كومبري اونتر واحد لو غيال بوزيتيف وهنا كاين لوبوزي تاعو، دابا هنا بلاصه اكس تما عندي بسي، بلاصه هذيك اغ عندي هنا دو. اشنو كتعني هادي؟ هاد لينيغاليتي هادي تقدر تعبر عليها بلا فالور ابسولو. شنو غتعطيني هنايا؟ غتعطيني بان لا فالور ابسولو تاع بسي اللي هي اكس في هاد الحاله يتانفيريور يكراك من اغ. وشنا هي اغ عندي في هاد الحاله؟ هي دو، وغنحتفظ بتاع إيكغيك. وردوا معايا البال لا فالور ابسولو راه ديما كتكون بوزيتيف، دونك نقدر نزيد هاد لينيغاليتي هادي من عندي. الوغ لاحظوا معايا دابا شنو غندير. غندير دابا هادي فوا هادي، هادي فوا هادي، وهادي فوا هادي. علاش؟ لان هنايا هادشي كامل راه بوزيتيف وهادشي كامل راه بوزيتيف، دونك عندي الحق ندير هادي فوا هادي، هادي فوا هادي، هادي فوا هادي. مزيان. دونك نحيد هادي مبقيتش محتاجها. دونك 0 فوا 3 هي 0، غتعطيني هنا لا فالور تاع اكس، لا فالور ابسولو تاع اكس فوا ايكغيك، وهنا غتعطينا 2 فوا 5 اللي هي 10. الوغ لاحظ معايا بان هاد ايكغيك حتى هو راه بوزيتيف، ايكغيك راه بوزيتيف، دونك بويسكو ايكغيك اي بوزيتيف دونك ايكغيك غتكون كتساوي لا فالور ابسولو تاع ايكغيك. ولكن ردوا معايا البال، علاش درت هنا ويكال بعدا؟ علاش قلت هنا ويكال؟ درت هنا ويكال حيت هاد الاكس يقدر يكون كيساوي 0. الا كان اكس كيساوي 0 دونك خصني هنا ندير ويكال 0 حيت اكس يقدر يكون كيساوي 0. مزيان. لاحظوا معايا هادي لا فالور ابسولو تاع اكس فوا لا فالور ابسولو تاع ايكغيك راه هي لا فالور ابسولو تاع اكس فوا ايكغيك. فوقاش عندي الحق نفرق لا فالور ابسولو؟ بحالها بحال الراسين كاري كيتفرق في البرودوي وفي الكوسيون، ولكن في الزائد والناقص ما عندكش الحق تفرق. مزيان. لاحظوا معايا هذه راه ديما صحيحه، هذه لا فالور ابسولو راه ديما سوبيرور من 0، دونك ها حيد هذيك راه اصلا ديما صحيحه.
مزيان. دابا غنمشي نستعمل معكم ديك لا بروبريتي اللي استعملت قبيله من هنا لهنا. ردوا معايا البال شنو كتعني هادي. هذيك لا بروبريتي اللي وريتكم قبيله اللي فيها بسي، اللي فيها هذاك الرمز، هذا الرمز هذا كيتقرا بسي. مزيان. دابا شنو عندي بسي يتنفيرو يقالا من اغ. شنو كتعني هادي دابري لي بروبريتي تاع لا فالور ابسولو؟ كتعني بان بسي اللي هي اكس فوا ايكغيك، هنا عنده يقال غنحتفظوا يكغيك، هنا غنحط اغ وهنا موا اغ. دونك هنا لقيت لونكادرومون تاع اكس فوا ايكغيك. مزيان. قلت لكم ملي غنمشي لا كيسيون 6 نحاول ندير معكم ميثود واحده اخرى. دابا غنحاول عاوتاني ندير لونكادرومون تاع اكس على ايكغيك بنفس الطريقه تقريبا. عافاكم عاوتاني هنايا ملي كنبغي ندير لونكادرومون تاع اكس على ايكغيك، هادي راه ما صحيحاش. ما عمرك ما دير هادي على هادي، هادي على هادي راه ما صحيحاش، ديما غلطه هاديك، هادي على هادي. مزيان. دونك كيفاش شنو خصك دير هنا؟ خصك هادي تكتبها على شكل برودوي. ردوا مع البال بان ديما الكوسيون راه نقدروا نكتبوه اون فونكسيون تاع البرودوي، هي اكس فوا ان سول ايكغيك. دونك غنمشي ندير لونكادرومون تاع هادي هي الاولى، عاد غندير لي البرودوي مع اكس، وفي البرودوي تاع اكس غنلقى مشكل حيت البرودوي عاوتاني تاع اكس مره بوزيتيف ومره نيجاتيف. دونك خصني عاوتاني ندخل لا فالور ابسولو تمايا اون. قلنا شنو كتعني هادي؟ كتعني بان لا فالور ابسولو تاع اكس راهي تنفيرو يقالا من دو. علاش درت هنا ويقال؟ حيت عندي ويقال ويقال. مزيان. دابا هنايا عندي لونكادرومون تاع ايكغيك راه كله بوزيتيف، دونك عندي الحق ندوز لانفيرس. دونك واحد على ايكغيك يكومبري شنو؟ دونك هنا ملي كندوز لانفيرس خصني نقلب لوردر. انا خليت لوردر ولكن غندير لانفيرس تاع 5 هو 5، دونك غتعطيني هنا لا لانفيرس تاع 5 هو 1 سور 5 وخصني نرجع هنا، ولانفيرس تاع 3 هو 1 سور 3. مزيان. اشنو غندير دابا هنايا؟ غندير البرودوي. ردوا معايا البال قلنا لكم هادي بانه نقدر ندير هنا سوبيريور ويكال من زيرو. علاش لا فالور ابسولو راه ديما بوزيتيف، ولكن علاش درتو ويكال؟ حيت اكس يقدر يكون كيساوي زيرو. مزيان. دونك 0 فوا 1 سور 5 هو 0. ردوا معايا علاش عندي الحق ندير هادي فوا هادي، هادي فوا هادي؟ حيت كلشي بوزيتيف. حيت ملي كيكون كلشي بوزيتيف عندك الحق دير هادي فوا هادي، هادي فوا هادي، وهادي فوا هادي. دونك 0 فوا 1 سور 5 ها هي غتعطيني انا لا فالور ابسولو تاع اكس فوا 1 سور ايكغيك يكومبرا شنو من 2 فوا 1 سور 3 اللي هي 2 سور 3. الوغ بنفس الطريقه هاد ايكغيك هذا راه بوزيتيف، دونك نقدر ندير كيما درت هنايا، هذه راه صحيحه. مزيان. دونك هذاك ان سور ايكغيك حتى هو راه بوزيتيف، دونك نقدر ندير ليه لا فالور ابسولو. معنى اخر اش غادي نلقى لا فالور ابسولو تاع اكس فوا 1 سور ايكغيك. مزيان. لاحظوا معايا هنايا عندي هنا هادي راه ديما بوزيتيف، هادي راه ديما صحيحه، دونك نقدر نحيد هادي. غتبقى ليا بان لا فالور ابسولو تاع اكس على ايكغيك راهي تنفيرور من 2 سور 3. مزيان. اشنو غندير دابا؟ غادي نمشي نابليكي معكم ديك لا بروبريتي قبيله اللي وريتكم في الكور اللي فيها بسي. هاد دابا عندي بسي في هاد الحاله، دابا عندي هادي راها ايكيفوا ولا ايكيفوا مع هاد. دابا عندي هادي، عندي شي حاجه كتكتب على هاد الشكل، وغادي ندوز للاخرى تاع لونكادرومون. دونك غندير نورمالمون راه عندي ليكيفالونس، انا باغي نوصل لونكادرومون، دونك غنمشي غير بالور. دونك اش كتعني هادي؟ اشنو هي بسي عندي في هاد الحاله؟ هي اكس على ايكغيك. دونك بسي يكومبري اشنو اونتر ار و موان ار. عندي ار في هاد الحاله هي 2 سور 3. دونك هنا لقيت لونكادرومون تاع اكس على ايكغيك. مزيان.
دابا غنمشي لونكادرومون تاع اكس كاري على اكس كاري ايكغيك كاري بلس 1. وهذه شنو هي هادي؟ راه هي اكس كاري فوا واحد على ايكغيك كاري بلس 1. دونك غنمشي ندير لونكادرومون تاع هادي هي الاولى، عاد غندير لها البرودوي مع اكس كاري. مزيان، نمشي نلقى لونكادرومون تاع اكس كاري. دونك قلنا شنو كتعني هادي؟ بان لا فالور ابسولو تاع اكس سي انفيريور من 2. غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري، ما غاديش نغير لوردر حيت كلشي بوزيتيف. ردوا معايا البال، ملي كتكون لا فالور ابسولو وعندي هنا يكون عندي هنا داك ليكسبوزون يكون بير، تقدر تحيد لا فالور ابسولو. ولكن ردوا معايا البال، راه ديما شي حاجه او كاري راه ديما كتكون بوزيتيف. مزيان، وعلاش هنا عندي غندير او كار، غندير هنا او ايكال اودي؟ علاش غندير او ايكال؟ لان اكس تقدر تكون كتساوي 0. مزيان، دونك هنا لقيت لونكادرومون تاع اكس كار. دابا شنو خصني لونكادرومون تاع هادشي. دونك غنمشي ندير لونكادرومون تاع ايكغيك كاري، غادي ناجوتي 1 وندوز لانفيرس. دونك عندي هادشي كامل بوزيتيف، دونك غندير هنا او كاري او كاري او كاري حيت كلشي بوزيتيف وما غاديش نغير لوردر. كون كان نص بوزيتيف والنص نيجاتيف، ها انا ملي غندوز لهادي غنقول لكم كيفاش غديروا. ملي غندوز لهادي الا رديتو البال عندي موان 7 نيجاتيف وعندي 3 بوزيتيف، كيفاش غادي ندير لونكادرومون تاع اكس كار؟ وملي كيكون كلشي بوزيتيف راه كتكون سهله، دير هنا او كاري وهنا او كاري وهنا او كاري وما غاديش تغير لوردر. وملي كيكون كلشي نيجاتيف غدير او كاري هنا او كاري هنا او كاري هنا، ولكن خصك تغير لوردر. دونك 3 او كاري هي 9 وهادي عطينا 25. شنو خصني باش نوصل لهادي؟ غادي ناجوتي هنا 1 وهنا 1 وهنا 1. دونك 9 واخا، دونك ملي غناجوتي هنا 1 غتعطينا 10 وملي غناجوتي هنا غتعطينا 26. مزيان، عندي كلشي بوزيتيف دونك عندي الحق ندوز لانفيرس. وملي غندوز لانفيرس عافاك خصك تغير لوردر في الحالات بجوج، يكون كلشي بوزيتيف ولا كلشي نيجاتيف. ما غيرش لوردر ولكن غنغير البلايص. لانفيرس تاع 26 ها هي، وهنا غتعطينا 1 سور 10. مزيان، دابا عندي لونكادرومون تاع اكس كاري، عندي لونكادرومون تاع هادي. شنو باقي خصني؟ غندير البرودوي وردوا البال راه كلشي بوزيتيف هنا وكلشي بوزيتيف، دونك غندير هادي فوا هادي، هادي فوا هادي، هادي فوا هادي. دونك 0 فوا هادشي غتعطينا 0، اكس كاري فوا هادشي غتعطينا اكس كاري على ايكغيك كاري بلس 1، و اش كندير هنا و 4 فوا هادشي راه هي 4 على 10. ورد معايا هاد 4 على 10 تقدر تسامبليفيه، هي 2 على 5. هادي راه هي 2 على 5. دونك هذا هو لونكادرومون تاع اكس كاري على ايكغيك كاري بلس 1. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم دابا لا كيسيون 6. لا كيسيون 6 عطاونا عاوتاني واحد الكوبل اكس ايكغيك من اير كاري، معنى اخر اكس ايكغيك جوجهم دي ريال تيلكو. عطاونا لونكادرومون تاع اكس وعطاونا لونكادرومون تاع ايكغيك. رد معايا البال هنا لونكادرومون تاع اكس، هنا راه كاينه اغ وهنا كاينه موان اغ 2 موان 2. رد معايا البال هنا 3 موان 7. دونك ما غاديش ندخل لا فالور ابسولو. مزيان، نمشي نونكادري لا سوم. بالنسبه لا سوم راه باين، نزرب عليه هنايا. عندي لونكادرومون تاع اكس هو هذا،
دونك اكس بلس يكراك ها هي. يلا دابا حيت عندي لاصوم غندير هادي بلس هادي صحيحه غير في لاصوم وفي البرودوي ملي كيكون كلشي بوزيتيف. مزيان. دونك موان 7 بلس 5 هي موان 2. يقدر ما يبانش لكم هاد الاحمر، راه ندير بالكحل. وهنا 13 بلس 3 راه هي 6. نورمالمون هادي راه ساهله، ضيعت فيها الوقت وصافي. نمشي لا ديفيرونس. بالنسبه لا ديفيرونس قلنا لكم هادي خصك تشوفها بحال هكا. غتمشي دير لونكادرومون تاع ايكغيك هي الاولى، عاد غدير لاصو مع اكس، حيت ملي غدير لا فيرونس ما عندكش الحق دير هادي موا هادي، هادي موا هادي، هادي موا هادي. مزيان. دونك انا بغي ندير لونكادرومون تاع ايكغيك هو الاول. علاش كنقول لكم ما صحاش هادي موا هادي؟ حيت اش كدير هنا ملي كدير هادي موا هادي دوك راك دخلتي واحد الموا وما كتغيرش لوردر. داكشي علاش كنقول لك دير لونكادرومون تاع موا ايكغيك هي الاولى، وخصك تغير لوردر عاد خصك دير لاصون. ما انتش كدير هادي موا هادي، هادي موا هادي، وراك دخلتي واحد الموا ملتيبليتي في الموا وما كتغيرش لوردر. واش هاني عندك ولا؟ واش غندير دابا؟ غندير لاصوم. دابا لاصوم مزيان حيت كندير غير لاصوم، ما كاين لا موا لا والو. ولكن هنا ملي غندير لاصوم غتبان لي ديك الموا. دونك اكس بلس موا ايكغيك راه هي اكس موا ايكغيك، هادي بلس هادي هي موان 20، وهادي بلس هادي هي موان 2. دونك حنا لقينا لونكادرومون تاع لا ديفيرونس اكس موا ايكغيك. مزيان. نمشي دابا للبرودوي. تباع معايا في هذا البرودوي الله يحمي في الوالدين. قلنا لاحظوا معايا غنمشي نبدا بديك ندير دقه واحده. هذه راه ساهله حيت هنا عطاونا لونكادرومون تاع اكس، هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف، وتصوروا معايا كون حتى تاع ايكغيك فيه نيجاتيف بوزيتيف، غتنوض الروينه تما. باقي دابا راه كاين المشكل غير في هذا. مزيان. واش عندي الحق ندير هادي فوا هادي، هادي فوا؟ لا، حيت هاد لونكادرومون تاع اكس راه نص نيجاتيف ونص بوزيتيف. هذاك الاكس يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. مزيان. شنو غندير هنايا؟ غنمشي نفرق، غندير من موان 7 حتى لزيرو ومن زيرو ل 3. دابا داك الاكس كاين من موان 7 حتى ل 3 وكاين الزيرو بيناتهم. دونك داك الاكس يقدر يكون هنا او يقدر يكون هنا، ماشي اي او. انا غندير هنا واحد الاو. دونك داك الاكس يقدر يكون بين موان 7 و 0 و يقدر يكون من 0 حتى ل 3. ردوا معايا دابا على عفاكم، هادي ماشي اي. ضروري خصك تضبط معايا هنا واش او ولا اي، حيت من بعد غندوزو لينيو ولا لانترسيكسيون. مزيان. تاع ايكغيك غادي نحتفظوا به، ما فيهش مشكل، كامل بوزيتيف. ولكن كون كان حتى هو نص بوزيتيف نص، حتى هو خصك تفرقو، غتدخل او عاوتاني غتدخل لك ديك الاو في الهضره بصح. دوك اش غادي نفرق؟ غندير هادي اي هادي و هادي مع هادي. انا صراحه غنزرب عليكم، مي حاولوا عقلوا عليها وصافي. اهو وغندير او، درت هادي مع هادي وديك او انا ندخل انايا، وغندير هادي مع هادي بحال كنشر.
واش عندي الحق ندير هادي في هادي؟ لا، لونكادرومون دابا تاع اكس راه كامل نيجاتيف، دونك غنمشي نملتيبلي في الموا هي الاولى. دونك عطاتينا موا اكس، علاش غنملتيبلي في الموا؟ باش هذا اللي نيجاتيف نرجعو كامل بوزيتيف. دونك كي داير دابا اكس راه نيجاتيف نيجاتيف ماشي ستريكتومون حيت هنا ندويكا. دونك غادي نملتيبلي في الموا، دابا هذيك اكس اللي نيجاتيف ملي غنملتيبلي في الموا هاد موا اكس هادي راه ولا بوزيتيف. دونك موان زيرو ها هي ملتيبلي في الموا، خصنا نغير لوردر. دونك عطاتينا هنا موان زيرو ها هي، وموان 7 في موان زا عطاتينا 7، ولونكادرومون تاع يكريك ها هو. حتى نسالي هادشي ونقول لكم ميثود مسربيه على هادشي كامل، ولكن في الدوفوار من الاحسن دير هادي. حيت هادي كتعلمك الحساب وشحال من حاجه. دونك غندير دابا البرودوي. دونك 0 فوا 5 هي 0، موا اكس فوا ايكغيك هي موا اكس ايكغيك. علاش عندي الحق ندير هادي فوا هادي؟ حيت كلشي بوزيتيف. عافاك رد البال، هاد موا اكس هذا راه بوزيتيف، حيت اكس براسو نيجاتيف مع ديك الموا غيولي بوزيتيف. بحال كتبت لك دابا هاد لو نومبر قلت لك واش هذا بوزيتيف ولا ماشي تشوف هاد الموا هادي وتقول لي راه نيجاتيف، لا راه هذا كامل راه بوزيتيف. تصور دابا نخبي لك هادي نقول لك دابا هاد الموا هاد العدد واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. راه خا تشوف هاد الموا هادي راه غتلاقى مع هاد الموا. دابا هذاك الاكس راه فيه واحد الموا ما كتبناهاش حيت هو نيجاتيف. هنا هاد 7 في 13 شحال عطينا؟ شي 41 يمكن، شي من 41 الله يهديك 91. عاوتاني هنا غندير البرودوي حيت كلشي بوزيتيف، عندي الحق ندير هادي فوا هادي، هادي فوا هادي، هادي فوا هادي. مزيان. دونك 0 فوا 5 هي 0، ها هي اكس ايكغيك، وهادي في 13 غتعطينا يمكن 39. مزيان. الوغ انا شنو بغيت نونكادري اكس فوا ايكغيك. دونك خصني نحيد هاد الموا. باش نحيد هاد الموا غنملتيبلي هنا كامل في موان زا. دونك خصني نغير لوردر. دونك هاد موا اكس ايكغيك في موا غتعطينا اكس ايكغيك. وردوا معايا البال ما غيرتش لوردر ولكن غنغير البلايص. دونك هذا في الموا غتعطينا هي موا 91، وهنا غتعطينا موان زيرو اللي هي زيرو. و مزيان. دابا ملي غتوصل لهنايا تقدر تستعمل هذا الشيء دوز لي زانترفال، اولا غتلاحظ بان اكس ايكغيك كاينه بين ناقص 91 و 0 اولا بين 0 و 39. دونك داك اكس ايكغيك راه كومبري اونتر هذا وهذا. ما بغيتش ندخل لكم لي زانترفال غادي نزيد نوضركم، ولكن كون كانوا هادو مختلفين، كون كانت في المثال هنا في المثال هنا موان 3 وهنا في المثال 0 نيت، غتقول بان اكس ايكغيك ابارتيان لينيون تاع هاد الانترفال لينيون. حيت عندي هنا علاش لينيون؟ حيت عندي هنا او هذيك الاو اللي بدات من الاول. دونك هذه عطاتني بان اكس ايكغيك يكومبري اونتر ناقص 91 و 39. تقدر دوز ليها نيشان. مزيان. الا بغيتي دوز لهادي بطريقه واحده اخرى، اش كتعني هادي؟ هادوز من هنا لهنا. اش كتعني هادي؟ بان اكس ايكغيك راه ابارتي لهاد الانترفال ناقص 91 0. وردوا للبال الانترفال فيرمي حيت عندي ويكال ويكال. و اكس ايكغيك ابارتي على شنو؟ 0 39. بويسكو عندي هنا هادي وهادي. دوكا دابا بغيت نمشي لهادي بطريقه واحده اخرى. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس ايكغيك ابارتي لينيون، هذا هو اي وهذا هو جي. اكس اليمون هذا ابارتي لاي و ابارتي للجي. دوك حيت عندي هنا او اش كتعني؟ كتعني بان هاد ليليمون هذا ابارتي لينيون تاع هادو لينيون، حيت عندي هنا او وكانت عندي هنا اي غندير هنا لانترسيكسيون. وهاد لينيون هاد لينيون راه هو شحال كيساوي؟ كيساوي هاد الانترفال هذا من ناقص، سمحوا لي عفاكم خصني هنا واحد لواحد، من ناقص 91 حتى ل 39. اش كيعني اكس ايكغيك ابارتي لهاد لانترفال؟ كيعني بان اكس ايكغيك راه كومبري اونتر ناقص 91 و 39. ها انا رجعت عاوتاني لهادي بطريقه واحده اخرى. مزيان. نمشي ندير دابا لونكادرومون تاع اكس كاري. مزيان. قلنا
بالنسبه لهاد لونكادرومون تاع اكس كاري انا غندير معكم بدو ميثود. نبدا بالميثود اللي نورمالمون خصك دير في الدوفوار وعاد غنعطيك الميثود نسير بها. قلنا هذا هو لونكادرومون تاع اكس. الور دونك غادي نفرق كيما درت هنايا، غنمشي بنفس هادشي اللي درت هنايا. نقدر دابا حيت عندي اكس لونغ هادشي كامل راه نيجاتيف، حيت هادشي كامل صغر من زيرو. دونك ملي غندوز لاو كاري رد معايا البال، راه خصك تغير لوردر عافاك. دونك زيرو او كاري هي زيرو و موان 7 هي 49 و هادي راه كلشي بوزيتيف. دونك غندير هنا كاري هنا او كاري وهنا او كاري، ما غاديش نغير لوردر. دونك زيرو او كاري هي زيرو، اكس او كاري هي و 3 او كاري هي 9. اشنو درت من هنا لهنا؟ درت هنا او كاري ودرت هنا او كاري ودرت هنا او كاري. خصك تغير لوردر ولا غير البلايص، شوف انت اللي عجبك. انا كنفضل تغير البلايص. مزيان. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس او كاري ابارتي لانترفال فيرمي 0 49 و اكس كاري ابارتي لانترفال فيرمي. علاش كنقول فيرمي؟ علاش هنا فيرمي؟ حيت عندي هنا او ايكال وناف حتى هو فيرمي في البور ناف لانه عندي هنا او ايكال. اش كتعني هادي؟ هاد ميم اليمون كاين هنا وكاين هنا. هاد الاو هادي غادي نرجعها هي لينيون. دونك داك ليليمون اللي هو اكس كاري ابارتي لا شنو؟ لينيون تاع هاد لي زانترفال هذا. وانا غندير واحد لي بارونتيز هنايا. دونك اكس كاري ابارتي دابا هادو لينيون تاع جوج تاع لي زانترفال. تقدر تمشي انت ترسم يبان لك لينيون. شنو هو لينيون؟ هو كلشي كنجمعوا فيه لي زيليمون اللي كاينين هنا وحتى اللي كاينين هنا. تقدر ما يبانش لك دابا هادشي اللي غندير هنايا نيشان. دونك هاد لينيون هذا راه هو من 0 ل 49. الا ما بانش لك دير واحد لا دروات غيال، حاول ترسم هذا بوحدو ورسم هذا بوحدو وحاول تجبد شنو هو لينيون. غادي تلقاه بانه راه هو. غتشوف البلايص دير هذا بلون وهذا بلون وغتشوف فين عندك اللوان بجوج، ماشي فين عندك كلشي فين عندك على الاقل لون راه داخل في لينيون غادي تلقاه هو هذا. الور دابا هذه رجعها لينيغاليتي. دونك كتعني بان اكس كاري يكومبري. علاش درت هنا او ايكال حيت هنا فيرمي غندير او ايكال وهنا فيرمي غندير كون كانت هنا خارج غندير هنا ستريك 0 و 49. هذه ميثود. لا ميثود اللي ساهله شنو هي؟ غدير اون، حاول تبع معايا عافاك مزيان. غتمشي دير هاد ليليمون هذا غدير ليه لا فالور ابسولو. لا فالور ابسولو تاع موان 7 هو 7 ولا فالور ابسولو تاع 3 هي 3. مزيان. انت اشنو باغي دير؟ باغي دير لونكادرومون تاع اكس كاري. غتقول نيشان اكس كاري. رد معايا دابا هاد اكس كاري راه ديما غتكون سيبيرور من 0. وعلاش درت هنا هو ايكال؟ حيت داك الاكس راه يقدر يكون كيساوي 0 حيت 0 راه كومبري اونتر موان 7 و 3. مزيان. وغدير هنا انفيريور ايكال. علاش او ايكال؟ حيت عندي هنا بجوج هما ايكال، ولكن كون كانت ستريكت واخا نقول لك واش غدير ستريكت ولا ايكال. دابا هنا فاش درت هذا لا فالور ابسولو وهذا لا فالور ابسولو، شكون اللي كبير هنا؟ هو 7 ياك. غتاخذ هذاك هو اللي كبير، هذاك اللي كبير غدير ليه او كاري. دونك 7 خرجت لي هنا 7 و 3. غتاخذ داك الكبير اللي هو 7 غدير ليه او كاري. دابا هاد 7 هذا منين جات؟ هاد 7 جات من موان 7. دابا هاد موان 7 فيها اوغال ولا ستريكت؟ فيها اوغال. دونك غتحتفظ باوغال. مزيان. دونك غدير هنا 0 ها هي اكس كاري وهاد 7 او كاري راه هي 49. ايوا حنا لقينا ميم اونكادرومون بميثود، ولكن في الدوفوار من الاحسن دير هادي حيت كتطبق فيه لينيون وكتستعمل فيه لي زانترفال وشحال من حاجه. مزيان. نمشي معكم دابا لونكادرومون تاع ايكغيك كاري. ما هذيك ما فيها والو حيت عندك لونكادرومون تاع ايكغيك نقدر نقول عليه راه بوزيتيف. دونك غدير او كاري وما غاديش تغير لوردر. دابا بغيت نكادري ايكغيك او كاري هذا. دونك غندير هنا الور بويسكو هنا هادشي هاد 5 كي بوزيتيف. دونك داكشي اللي كبر منه غيكون بوزيتيف. دونك غندير هنا او ايكغيك او كاري. هنا او كاري وهنا او كاري ما غاديش نغير لوردر. دونك غتعطينا 5 او كاري اللي هي 25 و 13 او كاري. هذا هو لونكادرومون تاع ايكغيك كاري.
في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا كيسيون 7 ولا كيسيون 8. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.